هكذا تبدو السماء فوق غزة. هكذا هو البحر على شواطئها. القوارب والرمال. هكذا هي البيوت في رفح. الشوارع في جباليا. المحال في بيت لاهيا. هكذا هم الأطفال في غزة. هكذا هو الحب في خان يونس. الأمل في بيت حانون. السعادة في دير البلح. وهكذا هي الحياة في الكون، وجدت لكي تقبل جبين غزة. ليكن بيتك ومتجرك خال من البضائع الإسرائيلية، وقبل جبين غزة.